Gagner. تعرف ال référence نتاعي انا شكون في هذا؟ هي الاهلي المصري. الاهلي المصري، شوف، تجيك تلعب لك بال cadets، بال juniors، ناقصه 10، ناقصه 7، ال championnat في مصر واقف، احسن ملاعبي عندهم مضروب، ديما تجي تربحك، وكما تربحك راهي تمررها لك. معناها الاهلي بالنسبة لي هي référence لكل الاندية في القاره، معناها بانتداباتها، بهيكلتها، بادارتها، بمدربها، بلاعبيها، بكل ما في الاهلي المصري من استثمارات، من استشراف للمستقبل، من هدوء. تشوف انت الزمالك يخلوض ومرتضى منصور يطلع ويسب ملاعبيته ويقول n'importe quoi. الاهلي عمرك ما تسمع حاجه، ناس تخدم على رواحها. فما des anciens يفهموا في ال recrutement، يخدموا ال recrutement، وناس اخرين يعرفوا في les déplacements يخدموا. هذا نادي مهيكل، كل واحد يخدم الخدمة اللي يعرف يعملها وساكتين. عمرك ما تسمع مسؤول من الاهلي المصري عمل polémique في الاعلام المصري. الزمالك كل يوم مرتضى منصور، هو عملوا لنا سحر، ما نربحوش، هو فكونا، هو لدرجة اخر حاجة خذاهم لاعبي جزائري.